بزاف. اش واقع؟ دوك كي ما لقيتش فريمون ما لقيتش الكل. مي ميتنون سافا. دابا يلاه سيري الفيلم وا بوفوار سو فوار ان شاء الله. ايكوت نتلاقاو عند الحاجه في الدار. اوكي شيري، باي باي. علي هسه سوا سلام. يا اخي ما كتصورش فيلم. هذاك الشيء اللي كاين عندك الله على ما تي. خصكم تكثروا من الانتاجات. راه الافلام الاجنبيه التافهه اللي كنشوفوا في التلفزيونات ديالنا طلعت لينا في الراس. وهذا مشكل كبير ابا صالح، ولكن ان شاء الله غادي نتغلبوا عليه الا حصل التشجيع ديال الانتاج الوطني. الله يعاونكم اولي. الله يعاونك ابا صالح. الله يعاونك. لسان ما عندي ما نقول. ايوا فوقاش نتوما غادي نتزوجوا ولا غادي تبقاو ديما هكذا؟ امتى بغيتوني نفرح بوليداتكم ونشوفهم منورين عليا الدار؟ ان شاء الله الحاجه غادي تنوري عرسنا وتربي وليداتنا ويحييك الله حتى تحضري في عرسهم. الله يخليك لينا امي وطول عمرك. لهلا يخطيك. الله يرضى عليك يا ولدي. احسن جات وعلى مفاجاه في هاد الغيوبات كلها. سالي بوتيت فلور. سالي فلور. سا بيان؟ الحمد لله. مي قولي عفاك الزهرة تعطيني العشاء. واخا. الو؟ سالي امال سافا؟ سافا الحمد لله. كيفاش؟ عبدو؟ لا مازال ما دخلش. اوكي غير ندخل نقولها له. Salut petite fleur. Salut. Tu vas bien? Ça va. Salut. Ça va. Tu travailles? Ouais. Qu'est-ce qu'il y a de quoi t'asseoir Ahmed? D'abord? Ouais. شحال يضيعولك د الوقت هاد الناس في الهضره الخاويه. ما رديتش البال تعطلت. خويا. Bon, bah je te laisse avec tes devoirs. Ok. Je te vois tout à l'heure. Salam habibi. Bye. بغيتي لا ماما؟ جلسي. شوفي هاد الموديلات شحال غسلان. كيحمقوا. اختاري لك منهم شي موديل غادي نلواتيوك. ما غاديش نرجعوا لهاد الموضوع ماما الله يخليك. كتعرفيني ما كنبغيش هاد الشكل.
من نهار تخطبتي لهذاك البهلواني ديالك عمر ما بقى عندك ذوق، حيت هو ما عنده ذوق. يهديك الله ماما، راك زدتي فيه. خلينا نصرفو كيف ما بغينا، راه ماشي مشروط علينا يكون عندنا الذوق ديالك. انا بعدا بغيت غير نعرف كيفاش سيطر عليك هاد عبدو بهذا الشكل، وهو ما كيسوى شي بصله قدام ولد عمك يوسف. الدار الكبيره والنخوه والفلوس وفوق هادشي كله من عائلتنا. لالا فوزية سي عبدوجة، عيطي لي عيطي لي قولي يجي لهنا. بونسوار شيري. مساء الخير الحاجة. مساء الخير. ما نمشيو؟ يلا نمشيو. ما تسناونيش ماما، غادي نتعطل. De sources officielles, l'Organisation mondiale de la santé, l'OMS, estime qu'il y a eu jusqu'ici plus de 2,5 millions de cas de sida, dont 71% se trouvent en Afrique, 22% en Amérique, 5% en Europe et 2% en Océanie et Asie. Le Maroc se situe dans une zone dite de faible prévalence de l'infection AVIH. Au 31 août 1994, 210 cas cumulés ont été signalés au ministère de la Santé publique, parmi lesquels 23,8% de femmes et 15% sont des Marocains résidant à l'étranger. Des témoignages authentiques indiquent que les sentiments des personnes séropositives peuvent se résumer comme suit. L'angoisse, la contrainte du rejet, la peur de la mort. Elles passent en général par la colère contre soi, contre la société, puis le désir de se battre, le refus de la mort, la valorisation du moment et le maintien d'un grand espoir. En matière de prévention, la vaccination ne sera pas disponible dans un avenir proche, étant donné la grande variabilité génétique du VIH. Actuellement, les seuls moyens efficaces sont l'information et l'éducation pour un comportement sans risque, en plus de la sécurité du sang, de ses dérivés et des transplantations. Et maintenant, place à la musique.
بها ونتمتعوا بها. الحاجة واش نوجد لكم شي حاجة تشربوها؟ اياه نشربو شي كاس تاتي مسحر ياك عبدو وسيروا للصالون على خلط عليكم. مرحبا لاباس بخير؟ لاباس الحمد لله. ايوا واش هادشي عاوتاني؟ هذا الامل. اييه وهادي لك انت يا لاله فوزيه. ايوا حتى انا مفكرني ما عندي ما نسالك. تبارك الله على عمي الحاج. طيبك فيك. هاكي دي هادو البيت. فين هي امل؟ راها في الصالون مع الحاج. سير خلط عليهم. أوه. انا غادي نقول لهم باش يوجدوا لكم كاس ديال اتاي ونوصل عليكم. لا امان سيدي يوسف صافا الحمد لله بخير. سلام سيدي الحاج. اهلا مرحبا. كي داير؟ مرحبا. قول لي كي داير هذاك الامور ديال السينما عندكم؟ راك عارف الحاج ظروف صعيبه بزاف وغادي وكتصعب، ولكن بشكل عام انا ما كنشوف تا مستقبل عند هاد الناس اللي كيمارسوا هاد المهنة. التلفزيون الفيديو والبارابول غادي يقضيو على السينما من غير الى حصل واحد الدعم كبير للانتاج الوطني ديالنا. عرفتي السي الحاج الناس ديال السينما عندنا غالحمق على اخوه. ولكن بابا هاد المجال راه مهم خصو يتطور في بلادنا، حيت من غير الجانب التجاري السينما كتلعب دور ثقافي مهم بزاف، راها عندها تأثير كبير على الخيال ديالنا بحيث كتساهم في تربيتنا وكتغدي ذاكرتنا، وراها أحسن وسيلة باش نحافظ على تراثنا وعلى هويتنا الثقافية. ثقي بيا بنتي، ثقي بيا، هذا المجال هذا راه ما فيه الولف. الولف صعيب، الولف عنده واحد العادة كتقضي على كلشي. وعلاش علاش هاد الانسان ما يمشيش يفكر في واحد الخدمه اللي هي مريحه فيها ربح، مريحه ومثمره وعندها مردوديه احسن واحسن من واحد العمل اللي غادي يشوفو كله عامر بالمشاكل؟ علاش؟ شوف عبدو، انت اللي بغيتك تكون مدير ديال المعمل ديالي. ولكن بابا راه ماشي غير على مساله الفلوس، عبدو راه كيبغي السينما وممكنش ليه يرتاح في شي مجال اخر. السي الحاج نعم. الناس ديال السينما راهم نيت عزيز عليهم المشاكل. ولكن حتى مهنة مخطوبة المشاكل السي الحاج، وكل ميدان فيه بنادم المزيان وبنادم العيان، راه ما كيخصناش نحتقروا اي مهنة. لكن علاش التعب؟ علاش التعب وليدي؟ خلاص الحاج بقيتوا خايدين في كلام على السينما وليو نسيتوا راسكم. عملوا بليكم بعدا شي كاس ديال اتاي.
اوكي واخا داكور الوغ اون في كوم سا. سلام. اش بغيتي؟ ما كتشوفينيش مشغوله حكيمه، جيبيه من بعد. انا جو كرو كو سي اورجون. راه نشوف لك هادي. بون الله يخليك، وجدي لي هذاك الجواب ديال الموافقه وقول لي تحددنا بالضبط داكشي اللي غتحتاجو للروبيراج ديالها. ما تنساش الله يخليك حكيمه توجدي لي داك الدوسي اللي تكلمت لك عليه البارح، جيست ابقي لها غنقول باش نديه معايا. داكور. ميرسي. ادخل ادخل. انا جيب. اهلا. فين كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير. الله يبارك فيك. لا لا يبارك فيك انت. لاباس؟ لا انا صحيح نسيت مع الصوت. انت عارف ما يستك عندي صوب ولا بلا بيه؟ ايوا واش كتعاود؟ الحمد لله بخير. يا اخي انتم بعد الصراحه واتتكم الحياه جات معكم. ومالك اخويا على التشاؤم؟ انا هاد الدنيا معاك ساني في كل شيء. خلاص انا زدتي فيه بزاف بلا قياس كاع. اش كنتي كدير؟ واش هاد الروينه كلها؟ واش هاد الروينه؟ كنعاود نكتب السيناريو ديالي من جديد. عاوتاني؟ الاجال ديال لجنه الدعم خاطب وانا مازال حاصل في النهايه. صعيب الواحد يدير عليه راس الخيط في نهايه قصه دوز وقت طويل باش يكتبها. هادي ثلاث ايام يا اخي، هادي ثلاث ايام وانا كنضغط باش نوجد النهايه مزيانه. الحقيقة السيناريو ماشي عمل سهل. كان كل عمل وداعي ولكن ما نخافش عليك. المهم انا غنفديكم. غير غادي اسمعنا شويه. انا اسمحوا لي غادي نمشي للسيني كلوب واحد الفيلم ديال اورسون ويلز لادام شانغاي. اي لادام شانغاي بخير. ايوا بون سبيكتاكل. شكرا لا امان. المهم دار داركم. بسلامه نجم. بسلامه الله يعاون. دار داركم الله يعاون. بسلامه. سلامه. تي فان تي فيغ شيري. نو جو في بلوتو لي بروندر دوش. لا سيتي مون شو سخودي راحتك. Et moi, je vais jeter un coup d'œil sur le scénario de Najib. Absolument le confort de cette route. C'est pour des repérages. Vous avez des repérages, mais vous avez des repérages. Vous avez des repérages. Vous avez des repérages. C'est pas possible, Abdou, tu peux pas me faire ça. Vous avez des repérages. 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 Écoute, Rahima, écoute, Amel. Je suis très heureux de vous dire que vous avez des repérages. Vous avez des repérages. ولكن ضرورة الأحكام هذه الخدمة ما عندي ما ندير حبيبه.
نو شوف عرفتي اش غادي نديرو؟ غادي نتعشاو جميع اليوم ونتفاهم. سير عشي. Attendez, laissez-moi deviner. Vous êtes bien Diane de Lorette. Je suppose que vous êtes Abdou. Vous supposez parfaitement bien. Enchantée de faire votre connaissance. Moi aussi. J'espère que je ne suis pas en retard. Bienvenue au Maroc, je vous en prie. Au restaurant. Ok. Reposez-vous bien. À tout à l'heure. Bonsoir, Abdou. Bonsoir, Diane. Vous êtes ravissante. Merci. Qu'est-ce que vous vous prenez? Un jus d'orange, s'il vous plaît. Vous vous êtes bien reposée? Oui, je me sens légère comme une plume. C'est normal. Vous êtes au Maroc, le pays des contrastes.
pouvez être charmé, mais vous pouvez être déçu. Votre santé. Vous avez pu lire les documents que je vous ai faxés concernant la vie d'Isabelle Eberhardt ? Ah oui, oui. Je connais bien le personnage. Mais ce qui m'a intrigué, c'est le fait d'avoir choisi le sud du Maroc comme cadre de votre travail. Alors qu'Isabelle Eberhardt a vécu dans le sud algérien. Comme vous le savez, il est très difficile actuellement de faire quelque chose en Algérie. Il y a trop de risques. Et d'après mes recherches, il y a une grande ressemblance entre les paysages marocains et algériens, surtout dans cette région-là. Qu'en pensez-vous ? Effectivement, mais il y a un point de détail. C'est qu'Isabelle Eberhardt a vécu plus au nord qu'au sud de l'Algérie. En plus, son seul contact avec certaines réalités du Maroc, qui ont toujours été différentes, quoi qu'on puisse dire, de celles de l'Algérie, a été sa présumée relation avec le maréchal Lyoté, qui lui confiait, dit-on, des missions secrètes. Dites-donc, vous connaissez plein de choses sur elle. Ça vous surprend tellement ? J'avoue que d'une certaine façon, oui. Moi, je pense que c'est une question de culture et de curiosité intellectuelle. D'autant que le destin d'Isabelle était fascinant. Tout à fait d'accord avec vous. C'est ce qui m'a poussé à réaliser un film sur sa vie. Mais je crois que son fameux destin exceptionnel ne se résume pas au fait qu'elle portait un burnous et des bottes de cavalier. En effet, si elle s'habillait en homme, c'était pour se fondre plus facilement dans la société indigène, je crois. Moi, ce qui m'a le plus frappé chez cette femme, la bonne nomade, comme on l'a souvent appelée, c'est le fait qu'elle se soit convertie à l'islam et qu'elle ait choisi la vie bédouine contre l'Occident moderne, alors qu'elle est d'origine russe, qu'elle menait une vie de bourgeoise en Suisse. En tout cas, votre choix est très judicieux, le personnage est intéressant et le thème est très saisissant. Et si on arrêtait de se vouvoyer ? J'allais justement te le proposer. Je la vois bien, trottant sur son cheval souffle, le long du lac. C'est ça la Kasbah Ibn Haddou. Elle date du 15e siècle. Elle a été classée par l'UNESCO comme patrimoine universel. Cadre magnifique pour la scène de Haïn Sefra, qu'Isabelle aimait tant, qu'elle considérait comme le premier tsar saharien. La vraie porte du désert. Tu dis ? Non, rien. J'étais simplement en train d'imaginer un plan de mon film dans ce cadre-là. Souhaiter la bienvenue dans la plus pure tradition de l'hospitalité marocaine. En plus, ils en ont l'habitude maintenant. Beaucoup de cinéastes sont passés par là. Shukran Abba, Allah oufik.
Donc il fut moine du temps des pharaons et conseiller du roi Toutankhamon. Dans une autre vie, je n'ai pas été moi aussi moine bouddhiste. Tu sais, il me semble que je t'ai déjà connu dans une autre vie où tu étais une reine et moi ton premier ministre. J'espère que tu m'excuseras pour cette intrusion. Tu es le bienvenu. Merci beaucoup. Tu sais, tu es vraiment très belle. Mais comment fais-tu pour garder un corps aussi joli? Pratiquement rien. Comment ça? Dans ma jeunesse, j'ai fait de la danse classique et depuis, rien. Vraiment? Je pense que c'est ton merveilleux pays qui contribue à me rendre plus belle. Et aussi la compagnie d'un homme aussi charmant que toi. Merci beaucoup. Je te propose de partir demain très tôt pour Zagora. Oui, j'ai hâte de voir les dunes de sable. Je ne sais pas quel costume masculin je vais faire porter à Isabelle dans ce décor-là. Elle en a porté tellement. En tout cas, pas celui de marin. Moi, je la verrais habillée en burnous, ou alors habillée en spahi, ou encore dans un accoutrement bédouin. Peut-être bien en burnous, oui. Avec une cigarette à la bouche, comme sur la photo qu'on a vue hier dans le livre de Robert Rando. Je me sens très bien et tellement satisfaite de ce voyage. Tu sais, je crois que je ne pourrai jamais te remercier pour cela. Mais tu ne me dois absolument rien. Toi aussi, tu m'as fait découvrir des moments merveilleux et plein d'autres choses merveilleuses nous attendent ensemble. Tu sais, j'ai très envie d'aller passer les 5 jours qui nous restent à Casablanca. Pourquoi pas? Si tu as terminé tes repérages? Je crois que oui. En plus, j'ai entendu parler d'un centre de thalassothérapie. C'est le Lido.
thérapie. C'est ça le centre de thalassothérapie. C'est magnifique. الشمال البارح بار عليك بزاف بس كولا بدأت في تشوفها كسرها شوية أكور بو أنا زربانة تدرس مع السيركولا سعادية مزرعية أنا جسي تبارك الله على زهرة. إوا بسم الله. أني بون أبيتي. C'est vraiment délicieux. Le mérite revient à Zahra. Il faut complimenter. Tu sais, tu as de la chance d'avoir une famille comme ça. Et aussi un grand frère comme Abdou. C'est plutôt moi qui ai la chance d'avoir une famille aussi chaleureuse. Et une fiancée comme Lalla Amel. صباح الخير الستار. صباح الخير زهرة. ايوا شحال داير الغنمي اليوم؟ باقي بثمن 55 درهم. احياني الله يكون في عون المسكين. هي المعيشه غاديه كتصعب والمسكين ما بقاش يقدر يعيش. ايوا الزباله رجع صعيب على كل الناس. الله يكون في عونهم. اش اخبار الحاجه؟ لاباس عليها. عرفتي خويا دير لي واحد 3 كيلو ديال اللحم راه كيتسناني وسربيني دغيا الله يعطيك الصحه.
مشينا وقعت لك السيدة. حاجة حاجة خلي صباح الخير دكتور لاباس ولا ما كاين بس ضاع منها بزاف ديال الدم وخصنا نعملوا لها ترانسفيزيون خاص شي واحد منكم يمشي لمركز تحقن الدم ويعطي الدم ديالو والمركز بالمقابل راه غادي يعطيكم الكميات الدم الفصيله ديالها انا مستعد دكتور نعطي الدم للوالده مزيان يلا سير لمركز تحقن الدم بسرعه شكرا الله يهنيك غادي نقوموا بالواجب ديالنا ونطلبوا على الله خير شكرا دكتور شكرا Écoute Abdou tu as été merveilleux avec moi je ne voudrais pour rien au monde te créer des ennuis Je ne voudrais pas que tu te fasses de mauvais sang Si je te crée des problèmes avec ta fiancée Et il y a eu l'accident de ta mère. Mais ce n'est pas ta faute, Diane. Je ne voudrais pas que tu te sentes concernée par mes problèmes. Fais comme si de rien n'était. Mais je me sens en plein dedans. Je me sens plus en forme. C'est bizarre comme l'équilibre des choses peut basculer d'un moment à l'autre. Hier, nous étions si proches. Jamais je n'ai senti quelqu'un aussi proche de moi, presque en moi. Aujourd'hui, je sens que tu es loin de moi. Je ne voudrais pas que tu sois si sombre, Diane. Tu verras que le temps arrangera bien les choses. على الامان مازال عندنا الوقت الكافي فاش نذكروا في هادشي كله الحياه كلها قدامنا بغيتي الصراحه راك تبدلتي بزاف هاد الايام خصوصا من النهار اللي جات ديك الكناتيان هاد المناقشه كتحرق العصب نهضروا في شي حاجه اخرى واخا ما كرهتش عبدو راه كنحس بك كتبعد عليا شويه بشويه عرفتي شنو غنديروا غادي نتزوجوا دابا شهر صافي على خاطرك
اسمح لي دكتور، يمكن نعرف علاش استدعيتوني؟ معلوم، بعد تحليل الدم ديالك لقينا فيه واحد الفيروس. فيروس؟ فعلا، وراه كاينه حدود كبيره باش تكون المساله جديه، ولكن التجربه علمتنا باش نكونوا حذرين قبل من اي تاكيد، وعلى هذا عيطنا لك باش نعملوا تحليل ثاني. ولكن اش من الفيروس؟ اش من التحليل اللي كتقصد يا دكتور؟ بلا شك بلا شك كتعرف دا فقدان المناعه المكتسبه. السيدة، انا فيا السيدة، انا فيا السيدة، ما يمكنش، سي با بوسيبل، سي اون ايرور. راه جوستومون باش نحيدو الشك ونتاكدو، على هذا عيطنا عليك وطلبنا منك تعمل تحليل ثاني، وهادشي راه في مصلحتك. شي اللي كان ناقص. اشنو كتعني؟ لا والو، فين خصني ندير هاد التحليل؟ في معهد باستور. عبد الله يهديك، اش بيك؟ واش ما يمكنش ليك تقول لي اش واقع ليك؟ انا عارفك ديما ناشط وعاقل يا صاحبي. اسمح لي، انا جبراني مبرزت لواحد الدرجه ما خلت لي حتى شي قدره باش نفسر لك شي حاجه. راسك تروح عليه مطارق، كلشي مضبط، ما بقيت كنميز حتى شي حاجه. اسمع عبد، ما عندك علاش تقلق بهذا الشكل، ياك الحديده ديال الحاجه دازت مستوره، وبالنسبه لديانا صاحبي الله يخليك. انا نجيب، ديان ما عندها حتى شي علاقه بهذا الموضوع هذا، ديان مسكينه ربما لا تكرفست عليها اكثر. ولكن باش تكرفستي عليها؟ تلاقيتو وتعاشقتو، يمكن في ظروف صعيبه، لكن هذا الشيء كيوقع لاي واحد، وما كاينلاش نديرو من الحبه قبه صاحبي. كيفاش كنت فاهم نجيب؟ ونورنا صاحبي الله يخليك. ما نقدرش انا نجيب، ما نقدرش مع الاسف. عملتي ان تيست دو تيبيستاج، تاكد انك حامل فيروس هذه مده. واش كان عندك اتصال جنسي مع النساء في المده الاخيره؟ وي. يمكن تحدثني في هذا الموضوع؟ ما نقدرش مع الاسف. نفرض عليك الان تاخذ الامور كيف ما هي. صحيح لحد الان ما كاينش شي علاج لهذا المرض، ولكن كاينه واحد المجموعه ديال الترتيبات اللي كيسمحوا لك تعيش بطريقه عاديه اذا احترمتي بطبيعه الحال. مش كتعرف لا فقدان المناعة المكتسبة. سيدا سيدا، الحمد لله عاد شفناها، دابا كتسلم عليك.
الكارثه اللي كنعيش فيها احسن قدرش نعاود لك. عبدو هادشي بزاف ميمكنلكش تبقى فحال هكدا، خصك تبالي براسك شوية، حاول تنسى هاديك الكندية كيفما كان الحال رجعت لبلادها. ماشي هو هذا المشكل أحسن، ماشي داكشي اللي كان أختك
اللي كتعاود لها كاع اسرارك. نركز من بعد نناقشوا في هادشي. ما بقيتش قادره نستحمل اكثر. خصنا نفضيو هاد المشكل نهائيا. هادي عامين وحنا مخطوبين. اما نزوجو الا كنت مازال كنهمك او نتفارقوا. قول لي على اقل اش واقع. فتح لي قلبك عبدو، انا مزوقه فيك. راني محتاجه نعرف زواجنا غادي نعرفوا راسنا من رجلينا اكثر من اي وقت اخر. ومن دابا شويه نولي يمكن ثلاثه. كيفاش؟ اش كتبغي تعني بثلاثة؟ أنا حاملة ولكن ما كاين مشكل، أنا عندي حل، تبقى على خير. أمل! والله ما بقيت عرفت ما نقول لك. بصراحة أنا بديت كنيأس. أنا حاسس بالألم ديالك، كنت عارف هاد القضية. واقيلا راك مكبر الامور اكثر من اللازم يا اخي. جابك الله اجي عاوني على هذا المخلوق لعل وعسى ردوا لي الروح. اش بك عبدو؟ مالك وليتي هكذا؟ الله يخليك عبدو، ارجع لينا، انا ما عجبنيش منك ميا. تعلمتيني.
شنو هو مرض السيده؟ كيفاش كيتصاب الانسان بمرض السيده؟ اش خاص الانسان يعمل باش يتجنب مرض السيده؟ واش كاين شي دواء ديال السيده؟ شنو هو جهاز المناعه؟ السيده هو مرض خطير جدا، كيقضي على جهاز المناعه، وهو ناتج عن فيروس يسمى VIH. بالنسبه للسؤال الثاني، شير عبدو، je me rends compte aujourd'hui de l'inutilité de la violence de ma réaction. Le réveil brutal après un rêve si idyllique est toujours insupportable. Je m'en excuse et j'espère que tu comprends ma réaction. J'espère aussi que tu auras le courage nécessaire pour supporter cette calamité qu'un destin implacable nous a réservée. عبدو، انت سينمائيك؟ نعم. انا كتعجبني السينما بزاف، عندك شي مشروع فيلم جديد؟ كان عندي واحد مشروع. علاش كتهضر بصيغه الماضي؟ حيت ما بقيتش ضامن العيش، ما بقيتش اي امل نحقق شي حاجه. لا سي عبدو، اولا حتى واحد ما ضامن شحال غادي يعيش، ثانيا ما كاينلاش تشائم، عندك حدود كبيره باش تعيش حياه عاديه. سمحي لي لاله، واش هذا الكلام كتقولي لي شو اسمي؟ لا، انا عارفه اش كنقول، التجربه اكدت هادشي. عدد كبير من الناس المصابين بالسيده كيعيشوا الان حياه عاديه هادي سنين، ونقدر نعطيك امثله ديال الناس المصابين اللي استطاعوا يحققوا مشاريع كبيره. كون غير كانت عندي العزيمه ديالهم. وعلاش لا سي عبدو، يكفي الثق في نفسك، حنا هنا كلنا مستعدين باش نساعدوك. شكرا، غادي نحاول. ايوا هي غادي دير لنا شي فيلم جديد ان شاء الله. قولي لالا، بغيت نسولك الله يخليك، كيفاش يمكن لي ندير باش نخرط في الجمعيه ديالكم؟ بالنسبه للانخراط يمكن لك تشوف هذا المكتب، تما غادي يعطوك الوثائق اللي تحتاج وبرامج ديال حلقات التوعيه والتكوين. بارك الله فيك لالا. سمعتي اش تيقولوا في الجريده على هذاك المرض ديال السيده؟ اش كيقولوا ياك لاباس؟ قال لك اسيدي كاين 13 مليون واحد مرض السيده في العالم، وكل نهار 5000 واحد كيتعادوا. وهذا الشيء ولا كيخلع يا اخي، كيضرب لي هذا المرض خطير بزاف، او كيعادي وما عنده دواء. ايه مع الاسف، واللي قبض فيك يضيع مسكين. قال لك اسيدي غير تمشي واحد مريض او تشرب من كاسو باش تعادى. انت منين جبتي هذه الحرب القصر؟ ذاك النهار سي اسماعيل مول الفران ديال الدرب حكى لي على ولد خوه عايش في الخارج. قال لك اسيدي مرض بالسيده غير حيت كان كيسلم على واحد صاحبه في الوزين. ايوا كون كان هذا الشيء صحيح، كل العالم كله تعادى، ما تبقاش تعمل هذه الطبيقه صح. ايوا باش كيتعادوا هاد الناس؟ اولا السيده كيتعاد من الامراض التناسليه، فهمتيني؟ يعني كيعادي بالاتصال الجنسي. وكيمكن ياخذوا الواحد الى عطاه الدم ديال شي واحد اخر مريض، او لا الى ديك شي شوكه في هذاك الفيروس. قول لي واش بصح هذا المرض جاي من الخارج؟ المشكله ماشي منين جاي، الفيروس ما عندوش جنسيه وما كيعرفش حدود، كيتسالى العالم على حسب الحركات ديال مجموعه البشريه والسلام، هكذا كيتسالى العالم كله. المهم هو الواحد يحضي راسو وياخذ الاحتياطات اللازمه. ايوا شنو هاد الاحتياطات؟ هذا عليا، كاين اطباء وكاين جمعيات كيوعيو الناس بهذا الشيء. Thank you.
الإنسان ماشي مخير، كيف ما قال الشاعر: خريصة العمر الله ألسننا لما تكلم فوقنا القدر. سلام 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 سلام
صافي. انا اللي بعدا ديما كنسول عليك. نهار كبير هذا. فكرتيني يلا نشرب مع شي كويستات يلا. ايه الشيبه اللي كتعجبك. واحد كيزيد من عنده شويه وراك عارف الخوف ديال الناس من هذا النوع ديال المرض والجهل كيكمل الباقي. كاين اللي كيحسب ليه بلي هذا المرض كيعادي غير من السلام. واش شتي حالتهم قبيله ملي شافوك سلمتي عليا؟ لا حول ولا قوه الا بالله. بعد 7 أشهر توفي عبده من جراء المرض.